مرحبا عليكم البنات. صباحكم مبروك. اليوم جيتكم بوصفه اخرى ان شاء الله ديال مسمن معمر في الفران. كيجيو غير صغيورين وكيجيو زوينين معمرين بالخضره. عامل غير الفورص والمليحه صافي ونخلطهم بالماء. راك عارف صافي البنات. انا الدقيق كندير عيني ميزاني بحال هكا على حسب الحشوه اللي عندي. الا عندكم نتوما يعني عائله كبيره ولا هذا راه غادي تزيدوا المقادير. كانت عائله صغيره ديري على قد الخضره اللي عندك. صافي البنات انا غنديرهم بحال هكا. صافي هذه هي العجينه ديالي، يعني هذه على حسب الحشوه اللي عندي البنات. صافي ندير شويه الملحه ان شاء الله ونبدا نخلط بسم الله. صافي البنات انا كنستعمل هكا بشويه بشويه حتى كنخلطها وكنبدا نطلقها بشويه بشويه بحال عجينه المسمن عادي وصافي. تنبقى على هذه الطريقه تنجمعها بحال هكا. كتجي زوينه البنات وكتجي بنينه والمقادير ديالها بساطه كاينين كاع في جميع الديون الحمد لله، يعني غير بالخضره. صافي كديرهم في الفران راه كيجيو روعه. المهم البنات ملي دلكت العجينه ديالي مزيان كتبغي تدلك هذه ديال هذا المسمن ديال الفران خاصك تدلكها مزيان. المهم دلكتها مزيان ها هي غنخليها في البول صافي وغندوز ان شاء الله ندوز معكم المقادير ديال الحشوه والطريقه. هانتوما معايا البنات. المهم البنات انا رجعت معكم على المقادير ديال الحشوه ديالنا ديال المسمن ديالنا. فنبداو. انا بغيت ندير فيها غير الخضره، ما بغيت ندير فيها لا طون لا كفته لا دجاج. بغيت نديرها بحال هكايا، يعني تشهيت هذا المسمن ديال الفران هذا تشهيته غير بالخضره. فهمت عندنا هنايا 2 بصلات كبار مع 3 الفصوص ديال الثومه محكوكين والبصله مشلضه. عندنا واحد هنايا ديال القرعه خضراء كوجيت. عندنا 2 خيط زوات ها هما محكوكين. عندنا قزبر والمعدنوس كميه لا باس بها البنات، كيجي فيها بنين وكيجي زوين. ها هي قطع. عندي لقيت عندي واحد الفلفله صفراء قلت غتبقى في الثلاجه اللهم نديرها. ها هي عندي واحد الفلفله صفراء. عندي هنايا والزيتون كحل روندين. انا البنات حيت كنجيب كونتيتي كبيره كنديرها في الكونجيلاتور كنبقى نجبد منه على حساب البيتزا وكذا. الا بغيت نعمر شي حاجه ندوزو للعطريه البنات. عندنا خرقوم عرق، عندنا شويه تاع الهريسه ولكن ناشفه. عندنا المليحه، سكينجبير عاشقه صغيره. هادشي كاع اللي كنقول لكم البنات. الخرقوم وسكينجبير والتحميره عاشقه صغيره. الكمون غير نص عاشقه. البزار تقريبا راس ديال المعلقه. الملحه راه عاشقه صغيره. وهذا الوسط البنات ملي ما كندير فيها قلت لكم حتى شي حاجه في اللحم ولا هذا في الكفته ولا الدجاج ولا الطون ولا والو، كندير فيها العطريه ديال الحوت كتجي فنه البنات. جربوها وغتعجبكم هاد الطريقه. يعني كندير فيها العطريه ديال الحوت ها هي عاشقه صغيره كتجي بنينه. صافي البنات عندنا نص كاس ديال زيت البلديه. الا ما عندكمش زيت البلديه ديروا الزيت العاديه. صافي هادو هما المقادير ديال الحشوه ديالنا. فاحنا دابا ان شاء الله ندوزو للطريقه ديال الطهي ديالو. صافي المهم البنات دابا غندوزو للطريقه. هي هانتوما كما كتشوفوا كندير الزيت ديالي من هون هكا. صافي البنات وكنطلع الحراره حيت خاصها ضروري طيب لينا الخضره هي الاولى باش تبرد. عاد ندوزو باش نبداو نعمر. كندير البصله ديالي هي الاولى البنات. ها هي كما قلت لكم 2 بصلات صافي مع الثومه. صافي البنات انا كندير البصله بحال هكا وكنغطيها وتنخليها البنات
باش تهبط ليا صافي بحال هكا. ملي كتهبط لينا البصله البنات عاد كنزيد الخيزو والقرعه والفلفله حتى كتشد لينا شويه ديال الطيب. المهم البنات دابا غندوز العجين ديالي غنديرهم صغيورين. ها هما كنجيب حدايا غير شويه تاع الزيت صافي البنات كنبدا نديرهم بحال هكا غير صغيورين بحال هكا البنات ماشي كبار، باش يلاه يعني ياخذوا لنا يجيونا في الحجم اللي بغينا حنايا. راه كنديرهم على بحال الشكل مسمنات صافي البنات هكا بحال هكا البنات. هذا هو القدر ديال مسمن بحال هكا صغير. كنبدا نوضعهم حدايا في البلاطو البنات وصافي كنبقى غاديه على هذه الطريقه حتى كنكمل العجين ديالي كامله. شويه بحال هكا صافي كندير بها هكا ونحطها ثاني الطرخه حدايا. ضروري البنات ما كديروا هاد العمليه هكا باش كتجينا العجينه رطبه وكتجينا زوينه. صافي هكا ها هي شي مجموعه كلها صافي البنات. كنبقاو غاديين بهذه الطريقه حتى كنكملوا العجين ديالنا وان شاء الله ملي توجد لينا حنا غادي ثاني على حساب الخلطه ديالنا توجد لينا الخلطه ديالنا مما وجدات وبردات كيكون هذا المسمن ثاني يعني طرخف لينا ولا مزيان باش نقدروا نطلقوه ونبداو نعمروا فيه صافي البنات. كنبقى غاديه على هذه الطريقه كما قلت لكم. اللي بانت ليا شويه يعني كبيره راه كنقص منها واللي بانت ليا صغيره راه كنزيد فيها شويه باش كياخذوا لي الحجم كاملين بحال ما تجيش وحده اكبر من وحده ولا وحده صغر من وحده باش كيجيوني في اللاطه هما هادوك. غنطفيها لان كترسع بزاف. المهم البنات ملي بدات كتنزل لينا البصله ديالنا ها نتوما كما كتشوفوا صافي كنبدا نزيد الفلفله القرعه والخيزو بحال هكا صافي الربيع حتى كيهبط لينا ثاني هادشي كامل البنات. عاد كنبدا ندير في الربيع وداكشي الاخر ثاني. المهم البنات انا غادي نحاول نخلطها مزيان. العطريه تاعي كنخليها حتى كتهبط لينا هاد الخليط شويه ثاني يعرق ويهبط عاد كنزيد العطريه وكنزيد الربيع باش ما تحرقش لينا. المهم البنات ها هي ملي غادي نبغي نرمي العطريه والربيع غادي نعاود نرجع معكم. هكذا كنجيب زيتونه البنات كحله تنوريك لها هكا. هذه الاولى اللي درنا الحمد لله هي البنات هكا. كنضغطوا عليها البنات مزيان باش تهبط لينا مزيان. فهي قد ما هبطت لينا قد ما كتشد لينا ما كتخليهاش ما كتخليش لينا العجينه تطلع لينا الفوق تحل لينا صافي البنات. كنجيب دابا الحشو ديالي ها هي نعاود معكم هذه ها هي كما قلت لكم نزيد شويه بحال هكا صافي وكنضغط عليها بحال هكا البنات. تنجيب هذا القنت كندير ليه هكا وهذا هكذا صافي وكتقادو نتوما يعني باش كتبقى خايده ديك لافورم ديالها والشكل ديالها زوين نتوما كتقادو. هي كندير زيتونه كنهبطها هكا صافي ونديرها في اللاطه ديالي. صافي البنات كنبقى غاديه على هذه الطريقه كما قلت لكم. ها هي نعاود معكم واحده اخرى نتوما صافي. البنات الصراحه ملي كتخليو العجينه على خاطرها انا هاد الطريقه اللي كندير بحال هكا كندير الحشوه وملي كنطيب وكنخليها تبرد وكنخلي العجينه البنات يعني ترخف على خاطرها كتجي غزاله بزاف والله العظيم. المهم كنضغط غير شويه صافي البنات وكنجيب هاد القنت هكا ثاني كيف ما قلت لكم وتنلاصق هذه هكا نهبط وتنخليها خايده الفورمه ديال هاي بحال شكل الجوا. ها هي البنات
كنشوفها هكا هربت عليها كندير لها هكا صافي. صافي غنبقى غادي هكا ان شاء الله تنكملها. المهم البنات ملي نطفي هاد ديال سميتو ديال الدخان كدير صداع بزاف. ملي هبطت لينا بنات الخضره ديالنا زدت الربيع وزدت الزيتون، ودابا غنزيد العطريه هكا صافي. صافي البنات دابا غنحركها مزيان ونخليها حتى طيب لينا مزيان، ونحيدها على العافيه البنات ونخليها تبرد. وملي نبداو نعمروا في السيمانات ديالنا نرجعوا ان شاء الله، نرجع معكم ان شاء الله بحول الله. المهم البنات دابا ملي خلينا العجينه ديالنا طلقت لينا مزيان، ها هي كيف ما كتشوفوا صافي البنات. كنطلقها ملي كتكون طرخات بزاف فكتجينا ساهله باش كتطلق لينا بحال هكا. انا درتهم البنات غير شويه صغار ماشي كبار بزاف. صافي البنات كنبقى على هاد الطريقه حتى كنطلقهم. هانتوما البنات كتقطع من ورا كتجي زوينه بزاف بحال كتصايبي في المسمان بحال شكل ديال التريد بحال هكا. كتجي زوينه هاد البنات. هاد الطريقه اللي كندير انا كتجي رقيقه باش هانتوما البنات كندير بحال هكا شكل مسمنه. ها هي صافي كنحطوها ترخف لينا في الجنب. كنبقاو غاديين البنات على هاد الطريقه بحال هكا. ندير معكم الثانيه هكا ندير محاوله هكا باش كترخف لينا مزيان. بغيتو ديروا شويه الزبده بحال هكا ديروها كل واحد والذوق ديالو. ندير انا كنبقى بالزيت صافي بحال هكا. هانتوما البنات ما كتقطع ما والو هكا. هي الصراحه ملي كتخليوها كترخف مزيان كتخدم معاكم مزيان حتى هي صافي. غنبقاو غنتبع هاد الطريقه البنات حتى نسالي العجينه ديالي ونرجع معكم ملي نبدا نعمر. المهم البنات من بعد ما طويت هاد المسمنات ديالي كاملين فغندوزو البنات دابا نعمروهم ان شاء الله. انا البنات كنرجع لهذيك المسمنه الاولى. ها هي ما كنطلقهاش بزاف البنات كيف ما كنقولها بحال هكا فين كتعمري وباش بحال هكا البنات. هانتوما كيما المهم البنات ها هي ملي وربتهم يعني قاديتهم كاملين ها هما. هنا كنجي كندير بيضه وكندير شويه تحميره على الراس ديال المعلقه وشويه ديال الصوجه بحال هكا ماشي بزاف. ها هي صافي باش كتعطينا واحد اللون زوين لهاد المسمنات ديالنا. اللي ما كانش عندها الصوجه ما ديرهاش ماشي مشكل الدنيا هانيه يعني. دير غير شويه تاع التحميره والبيض صافي غير راس ديال المعلقه تاع التحميره. المهم البنات كندير هكا كندير هكذا صافي. عرفتي البنات كتجي اللون ديالها زوين وكيجي كلهم لون واحد يعني ما كيجيوش مختلفين في اللون. هكا كنبقى غادي على هذه الطريقه كتجي محمره هكذا صافي. وكنبقى ملي نبغي نرميها البنات كنضغط هكا شويه باش كتعاود تشد باش ما يتحلوش لينا ملي حيت كتدخل في الرابه كتنفخ راكم عارفين. المهم البنات انا كندير شويه ديال
بحال هكا شويه تاع الشيه كنذوق بها. اللي عنده الخشخاش يديرو، وكل واحد يدير اللي بغا في التزيين. انا كندير غير شويه ديال الشيه كتعجبني وكنديرها، يعني صحيه هكا البنات، ماشي بزاف. صافي البنات، هذه هي الطريقه، وغنبدا نديرها في الفران ان شاء الله. وملي طيبوا راني غنرجع معكم. صافي اما البنات، من بعد ما سالينا المسمنات ديالنا، ها هما كيجيو البنات، كيجيو هكا مقرمشين وبنان. ها هما كيجيو زوينين البنات، ولدات بزاف بزاف. ها هما تبارك الله كيعطيو واحد الكونتيتي كبيره البنات، وكيجيو زوينين كما كتشوفوا ما شاء الله. ها هما بحال هكا. دابا بغا شي واحد بغا يدير الكوتي ولا شي حاجه، ها هما الكوتي، ولا كانوا عندك الضياف بحال هكا رمضان ان شاء الله جاي، الله يدخلوا علينا بالصحه ولهنايا البنات، وباش ما كتمنوا. المهم البنات، ها هما المسمنات ديالنا كملوا كيف ما كتشوفوا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وديروا لي لايك واشتراك. شكرا لكم بزاف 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 الناس اللي مشجعيني وكيشجعوني دائما، كنشكركم بزاف. ونتمنى الفيديو يلقى الاعجاب ديالكم، وحسن الفيديو ان شاء الله الجاي. وتبارك الله عليكم وخليتكم على خير وبخير. الى اللقاء والى فيديو. المهم الفنون ديالي، رجعت معكم البنات. غندير ندير واحد كيكه من بعد ما درت المسمن ديالي ديال الفران كما شفتوا. دابا غندير واحد الكيكه كتجي بنينه بزاف بزاف البنات. كنديرها بالحامض، كاس ديال الحامض. المهم هذه كيكه ديال الحامض، كتجي غزاله البنات وكتجي بنينه بزاف وخفيفه البنات. المهم غندوزو ان شاء الله المقادير وندوزو الطريقه اللي كندير بها البنات. المهم المقادير، عندنا كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال عصير الحامض، ها هو 4 البيضات، واحد دانون. انا كنستعمل هذا البنات من الناس ديال الاسبان، كنستعمل هذا ديال قصب السكر ناتورال، كنشري من الميركادونا. عندنا خماره ديال 15 غرام، وعندنا واحد فاني والدقيق على حساب الخليط. المهم البنات، في الاناء ديالي حكيت حامضه كامله، ها هي كتحكيها باش كتعطي ثاني واحد النكهه البنات ما شاء الله ما نقولش لكم. صافي البنات غندوز معاكم وكندربها بالضرب الكهربائي، ولا عندكم اليدوي ديروها به، ماشي ضروري انكم ديروها بالكهربائي. المهم كندير هاد 4 البيضات ديالي، ها هما صافي. وكنجي كندير دانون، ها هو البنات. وهذا لما اللي بحال دابا ما عندهاش العبار ديال الدقيق، انا غادي نعبر لكم بهذا باش تعقلوا مزيان شحال درت ديال الدقيق. غنخليه حدايا، ما غاديش نحيدو حتى نعبر به. المهم البنات كنزيد الحامض صافي، السنيده والزيت صافي البنات. دابا غنبدا نضرب في الخليط ديالي كامل. عاد البنات كتجي زوينه بزاف. انا ملي كنبدا نضربها البنات ها هو البنات. من بعد ما دهنت المول ديالي صافي غادي نجي كحز هذا هي ونديرها في الطاوه ديالي بحال هكا صافي. ندخلها للفران ونخليها طيب. في الاول راه كندير الحراره هابطه البنات باش كطلع بشويه بشويه عليها. يعني ما كنجهدش ليها الفران، حيت الا جهدت الفران ما عارف نعطيك لكم، عرفت من تحت الزربه تحط ومن فوق من الداخل كتبقى خضراء. فانا يعني الكيكه كنخليها طيب على خاطرها.
المهم البنات من بعد ما ضربته مزيان كنزيد هاد الفاني، ساشي ديال الفاني صافي، والخميره راه كنخليها. المهم البنات انا غادي نحاول ندير لكم بهذا ديال دانون باش تشوفوا كيفاش كنعبر به. اللي ما كيشدش العبار مثلا في الكيكه ديال الكيك انا غادي نوريكم باش من هنايا تعرفوا شحال ديال العين. باش تعرفوا البنات شحال ديروا ديال الكيك فيها. صافي نحط 10 وغنبدا نعمر بحال هكا البنات، نشوف شحال هزت لينا من واحد باش ها هو البنات بحال هكا. واحد حتى دابا راه يلاه باقا جاريه، يعني يلاه غندير فيها غندير 3 يعني نطحن هذا نشوف لا خاصه غنزيد. ها هو الثالث البنات كيف ما كتشوفوا. هاد الطريقه ممكن تاخذوا بها العبار ديال الكيك. صافي كندير الخماره ديالي ها هي نديرها كامله صافي، وكنبدا نضرب بشويه البنات راكم عارفين. غيكونوا 4 واحد. ولا غندير هادشي اللي بقى في الزلافه باش كتشوفوا. غنخويه هنا في دانون، في هاد الحك ديال دانون. المهم نديرو فيه هوني ها هو النص البنات. غنجربوا هاد النص. الا صافي هاد النص قدنا فحنا ما غاديش نزيدو. حسينا بان القوام ديالها صافي بلا ما نزيد. المهم البنات هانتوما ملي ساليت الكيكه ديالي ها هي ديال الحامض كتجي غزاله البنات وكتجي بنينه، تجربوها كتجي فنه البنات. صافي ها هما يا مسيمنات ديالنا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، يعجبكم الغوصيت اللي عطيتكم اليوم ديال الكيكه وديال المسمن، ولايك لايك لايك واشتراك. وكنشكر كاع الناس اللي شاركوا معايا، والناس اللي كيخليوا لي كومونتير زوين بحال وجوههم، كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. وتبارك الله عليكم حسدتوا معايا، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ونلقاكم على خير وبخير الى فيديو قادم ان شاء الله.